دعاء يقسم النبي صلى الله عليه وسلم عليه أنه يستجاب. قال أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم في الحلقة، وبينما رجل قائم يصلي، فلما ركع وسجد فتشهد قال: اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أتدرون بما دعا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: والذي نفسي بيده، لقد دعا الله باسمه العظيم الذي إذا دعي به أجاب، وإذا سئل به أعطى.